بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تقبل بها دعاءنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تسمع بها استغاثتنا ونداءنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تسلم بها إيماننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تقوي بها إيقاننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تغفر بها ذنوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تستر بها عيوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحفظنا بها من اكتساب السيئات. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة توفقنا بها لعمل الصالحات. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تفلح بها عما يرضينا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تكسب بها ما ينجينا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجنب بها عنا الشر كله. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها الخير كله. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحسن بها أخلاقنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تصلح بها أحوالنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تعصمنا بها عن المعصية. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تقبل بها دعاءنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تسمع بها استغاثتنا ونداءنا. اللهم
صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تسلم بها إيماننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تقوي بها إيقاننا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تغفر بها ذنوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تستر بها عيوبنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحفظنا بها من اكتساب السيئات. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة توفقنا بها لعمل الصالحات. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تفلح بها عما يرضينا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تكسب بها ما ينجينا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تجنب بها عنا الشر كله. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تمنحنا بها الخير كله. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تحسن بها أخلاقنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تصلح بها أحوالنا. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تعصمنا بها عن المعصية.